مرحبا بكم في الوحدة الأولى حول عملية المتابعة والتقييم لمؤسسات المجتمع المدني. هذه الوحدة هي الأولى من وحدتين حول أساسيات مسألة المتابعة والتقييم. تتطرق الوحدة الأولى إلى الأساسيات التي تحتاج لمعرفتها والتحضير لمتابعة وتقييم برنامجك، والوحدة الثانية أكثر تفصيلا. دعونا نبدأ الآن في البداية بالأساسيات. يشعر العديد من النشطاء بالخوف من مفهوم المتابعة والتقييم. أولاً، بسبب ما يكون غالباً من الصعب متابعة وتقييم عملنا. ثانياً، يعتقد العديد من الناس بأن عملية المتابعة والتقييم عملية معقدة، لكنهم على علم بأن ذلك مهم بالنسبة للجهات المانحة. وتستخدم الجهات المانحة وخبراء المتابعة والتقييم مصطلحات معقدة تكون في أفضل الأحوال مربكة وفي أسوأ الأحوال مخيفة، لذا دعونا نبسطها. إن التعامل مع المتابعة والتقييم كجزء أساسي من مشروعك سيوفر لك ولفريقك العديد من المزايا. فهي أداة قيمة لتحسين تصميم وتنفيذ برنامجك، وتساعد عملية المتابعة المستمرة والمنتظمة على تحديد الخطوات الناجحة والخطوات غير الناجحة، وتسمح لك بإجراء التصحيحات اللازمة للتغلب على المشكلات مبكراً. تقوم عملية المتابعة والتقييم بوصف نشاطاتك بالتفصيل، لذا تساعدك على فهم الموارد التي ستحتاجها لإنجاح البرنامج، وتساعدك أيضاً على اتخاذ قرارات صائبة حول الموارد البشرية، وتوفر المعالم الأساسية للإشراف على عمل الموظفين والمتطوعين. تساعدك عملية المتابعة والتقييم على إظهار تأثير برنامجك، وبالتالي نجاح مؤسستك، فإن القدرة على الإشارة للتأثير الحقيقي يوفر لك معلومات ستستخدمها في تواصلك من خلال العلاقات العامة، وتشجع الموظفين والمتطوعين وتظهر للمانحين والممولين المحتملين بأنك على قدر من المسؤولية. كما هو واضح من المصطلح، فإن المتابعة والتقييم عمليتان منفصلتان لكنهما متصلتان ببعض. المتابعة هي عبارة عن عملية مستمرة ومنتظمة تجمع المعلومات لتتبع تقدم سير المشروع. أما التقييم فهي عملية تحدد التغييرات الناتجة عن تدخلات المشروع لتقييم ما إذا كان المشروع قد وصل إلى أهدافه وقام بتنفيذ ما كان متوقعًا منه وفقًا للخطة. كلتا العمليتان، المتابعة والتقييم، منفصلتان، ويمكن إجراء واحدة دون الأخرى، ومع ذلك فهي أنشطة تكميلية تثري فهم المشاريع وتأثير عملك. لا يجب تطبيق عملية المتابعة والتقييم بعد انتهاء المشروع فقط، بل يجب أن تصبح العملية عنصرًا أساسيًا في تصميم مشروعك وتنفيذه، تمامًا مثل أهمية الميزانية للمشروع. لا يكتمل أي مشروع بدون خطة لمتابعته وتقييمه. عملية المتابعة عملية مستمرة ومنتظمة تجمع المعلومات لتتبع تقدم المشروع. يجب جمع المعلومات في كل خطوة من المشروع حتى تتمكن من إجراء التعديلات أثناء العمل. يجب أن تجد طريقة لمتابعة ما يحدث حول المشروع، وليس فقط أنشطة المشروع. على سبيل المثال، مشروع تدريبي سيوفر للمرأة مهارات اقتصادية أو ريادية جديدة. يجب عليك أن ترصد ليس فقط عدد المشاركين الذين يحضرون تدريباتك، بل أيضاً المهارات الدقيقة التي اكتسبها المشاركون من تدريبك، وكيف ومتى سيستخدمون المهارات الجديدة بعد التدريب. يمكنك أيضاً متابعة كيفية تحسن حياة المشاركين بسبب استخدام لهذه المهارات الجديدة. يمكن استخدام المتابعة أيضًا للتتبع المنتظم للظروف أو الاتجاهات التي تؤثر على برنامجك. على سبيل المثال، العوامل الخارجية مثل إمكانية الوصول للخدمات المالية وسهولة تسجيل الشركات أو توفر الوظائف، فجميع ما ذكر يؤثر على ما إذا كانت المرأة قادرة على استخدام المهارات الريادية الجديدة، فتساعدك متابعة هذه العوامل على فهم فعالية مشروعك. تحدد عملية التقييم التغييرات الناتجة عن تدخلات المشروع لتقييم ما إذا كان المشروع قد وصل إلى أهدافه وقام بتنفيذ ما كان متوقعًا منه وفقًا للخطة. فهناك العديد من الطرق والأنظمة المختلفة لتقييم المشاريع، وفي الوحدة الثانية سننظر في كيفية استخدام المؤشرات لتقييم التغيير، لكن كل التقييمات تجيب على 3 أسئلة عالمية. أولاً، هل فعلنا ما قلنا بأننا سنفعل؟ فهذا السؤال يساعدك على التحقق من صحة مشروعك، ويساعد الجهات المانحة على رؤية بأنك واقعي في تخطيطك، ويمكن أن تنفذ مشروعك. ثانياً، هل نحدث فرقاً؟ فهنا تقييم تأثير مؤسستك وتأثير مشروعك. ثالثاً،
هل هذه هي الأمور الصحيحة التي يجب القيام بها؟ في كثير من الأحيان نقوم بتنظيم الأنشطة دون أن نسأل ما إذا كانت هذه الأنشطة الصحيحة للوصول إلى هدفنا. من خلال فحص ما إذا كانت أنشطتك هي الأنشطة الصحيحة لتحقيق التغيير الذي تريده، فإنك تزيد من الأهمية الاستراتيجية لمشروعك. بما أن المتابعة والتقييم جزء لا يتجزأ من مشروعك، فأنت بحاجة لدمج العملية في مشروعك العام والتخطيط لها. عند التخطيط لمتابعة وتقييم مشروعك، يجب عليك طرح الأسئلة التالية: لمن نفعل هذا؟ هل للمؤسسة أم للفريق المنفذ للمشروع؟ هل هو لقيادة المؤسسة؟ هل هو للجهة المانحة؟ هل هو للمستفيدين من البرنامج؟ ما الذي سيتم متابعته وتقييمه؟ فلأصحاب المصلحة اهتمامات وأولويات مختلفة. قد يكون للجهة المانحة أولويات مختلفة عن المستفيد. على سبيل المثال، هل تقوم بتقييم كيفية استخدام المشاركين لمهاراتهم الجديدة؟ أم أنك تقوم بتقييم كيفية تأثير المهارات الجديدة على حياتهم شخصياً؟ أو هل تقوم بتقييم كيفية استفادة المجتمع من امتلاك أشخاص لديهم مهارات جديدة؟ كيف ستجري عملية المتابعة والتقييم؟ عند الإجابة عن هذا السؤال، ستصبح على علم بالموارد التي تحتاجها للمشاركة في متابعة وتقييم البرنامج الخاص بك. على سبيل المثال، هل ستحتاج إلى توزيع استبيانات على المشاركين؟ هل ستحتاج إلى متطوعين لمسح الشركات المحلية؟ هل ستحتاج إلى المتابعة مع المشاركين بعد التدريبات؟ تشمل عملية المتابعة والتقييم مراحل مختلفة طوال وقت المشروع. يجب إدماج هذه المراحل كنشاطات مشاريع متميزة. المراحل الرئيسية للمتابعة والتقييم هي: صياغة وتحديد الأهداف، تحديد المؤشرات، مراقبة النتائج، مراجعة النتائج وكتابة التقارير عنها. في الوحدة الثانية سنقوم بتقسيم كل مرحلة من هذه المراحل لمساعدتك في وضع خطة شاملة للمتابعة والتقييم. ادمج عملية المتابعة والتقييم في مشروعك. فلا ينبغي إدخال عملية المتابعة والتقييم لمشروعك كفكرة متأخرة. يجب أن يتم إدماجها في البنية الأساسية لمشروعك. وتذكر أن جميع عناصر مشروعك توفر فرصة لمتابعة وتقييم واستخدام هذه العناصر. فعلى سبيل المثال، يتيح لك تحديد الأنشطة السؤال عما إذا كانت هذه الأنشطة مناسبة، وما هو التغيير النهائي الذي تريد رؤيته من خلال المشاركة في الأنشطة؟ إشراك الجميع. ينبغي أن يشارك فريق المشروع بأكمله في تصميم خطة المتابعة والتقييم، فالفريق الذي يصمم الأنشطة هو الأفضل لتحديد ما يمكن متابعته وما هي النتائج المتوقعة. اعرف مشروعك جيداً. إذا حددت التغييرات المطلوبة والعملية التي يتوقع أن تحدث التغيير والموارد اللازمة لإجراء التغيير، فستكون في وضع جيد لاتخاذ قرار بشأن استراتيجية المتابعة والتقييم. تذكر بأن عملية المتابعة والتقييم تستغرق وقتاً. عند وضع الوقت المتوقع لتنفيذ أنشطة المشروع، يجب عليك أيضاً تخطيط الوقت المتوقع للمتابعة وتقييم العناصر المختلفة للمشروع. حافظ على بساطة عملية المتابعة والتقييم. من غير الضروري أن تكون عملية جمع المعلومات لمتابعة وتقييم تقدم مشروعك معقدة. من خلال تقسيم عناصر مشروعك، يمكنك أيضاً تقسيم الأنواع المختلفة لمصادر المعلومات التي ستحتاج إلى جمعها. أخيراً، تخلص من اللغة المحيرة. هناك العديد من المصطلحات التي يستخدمها الخبراء والجهات المانحة، والتي تثير الإرباك وتجعل عملية المتابعة والتقييم عملية مرعبة. في الوحدة الثانية سنقوم بتفصيل المصطلحات المستخدمة، لكن عليك التركيز على فهم كيفية إثبات بأن أنشطتك ستساهم في التغيير الذي تريد القيام به.